يوم من الأيام كنا في صحراء اسمها صحراء شلبي في شمال كينيا. وتعطلت سيارتنا، سيارتنا كانت قديمة جدا، طريق وعر، فتعطلت سيارتنا، وقفنا حاولنا نصلحها ما قدرنا. مرت علينا سيارة للكنيسة، أشرنا لهم وقفوا، فقلنا لهم سيارتنا معطلة، فأما تساعدونا إذا عندكم قدرة ولا تجرون سيارتنا لأقرب قرية، لأن هي حتى الماي ما عندنا ماي. نموت من العطش. قعدتكم فيها خطر عليكم. فقال القسيس، كان إيطالي، قال أنتم أعدائنا، تبون نساعدكم وأنتم جايين تحولون الناس من ديننا إلى دينكم. خلوا محمد يساعدكم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل. ومشوا واتركونا. أنا تألمت لأن قال هذا الكلام، يا ليته مشى بدون ما يقول هالكلام. رفض ومشى. أي نعم. يعني قال كلام ما كان المفروض يقوله كرجل دين. بعد شوي الله سبحانه وتعالى سهل لنا صلحنا السيارة ومشينا. بعد مسافة تقريبا 5 كيلو قدر الله أن سيارتهم معطلة. سبحان الله. بدون ما يأشرون لنا وقفنا. وقعدنا نساعدهم. قلنا لهم تبون نصلح السيارة بقدراتنا احنا، إذا نستطيع نصلحها صلحناها. تبون ناخذكم نوديكم إلى القرية ونرجع، ترجع السيارة وتشيلنا احنا. عرضنا عليهم عدة أشياء، فبالأخير اتفقنا على نحاول نصلح سيارة. انصلحت فعلا، صلحت سيارتهم وديناهم القرية. طبعا طول الطريق والعرق تصبب من القسيس. خجلان أكيد من طبعا نفسه. خجلان. وقلنا له ترى احنا نسوي هذا لأن ديننا يأمرنا بذلك. مو طيب من عندنا. حسن المعاملة. أي نحن نعامل الناس معاملة طيبة ونحاول نساعد المحتاج أيا كان دينه. بعد مدة سمعت أن كل الناس اللي كانوا بالسيارة وكلهم كانوا مسيحيين كاثوليك من جماعته. كلهم أسلموا. ما شاء الله.